عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه حلقة رقم 744 ولا زلنا في كتاب الحج. وفي محور لماذا يعني الحج حصر في الأسبوع الأول من شهر ذي الحجة اللي هو افتتاح الموسم. وقلنا بسبب يعني في الوقت قوة الخلفاء كان الخليفة هو اللي بيأتي، فبالتالي معه قوة إلى آخره. وبعدين بعد كده في عصر ضعف الدولة العباسية الأعراب كانوا يغيرون على الحجاج و يعني يسلبونهم. ومن بعد كده تحول الموضوع إلى جهاد ديني في القرامطة، وكان القرامطة كما قلنا في الحلقة السابقة يهاجمون قوافل الحجاج ولا يستبقون أحدا ممن يقدرون على قتله. لكن المشكلة هنا بقى في 317 الحادثة الفظيعة الكبرى، يعني اللي هو القرامطة دخلوا مكة في وقت الحج. ودي قصة بقى مرعبة جدا ومسيئة جدا، لكن بتبين لك بالظبط يعني ازاي يعني الكارثة حين يقتنع شخص ما بأن ما يفعله من قتل هو جهاد، فبيستوى عنده أي شيء. هنا بقى الموضوع الشيطان بقى متجسد في أفعال الناس دي تماما. فكانت قافلة الحج يقودها واحد اسمه منصور الديلمي، وصلت سالمة إلى مكة. يقول ابن جوزي: فلما وصلوا إلى مكة وافاهم أبو طاهر الهجري، بالنسبة إلى هجر يعني القرمطي، يعني إلى مكة يوم التروية، ولا فقتل الحاج في المسجد، يعني قتل الحجاج في المسجد الحرام وفي الفجاج، يعني الناس طفشت راحت في الفج ده، راحت في السكة دي برضو تتبعهم وقتلهم. ولك وقتلهم في البيت قتلا ذريعا. ولك وكان الناس في الطواف، كان الناس بتطوف كان بيقتلهم. ولك واقتلع الحجر الأسود، وقلع قبة بئر زمزم، وعرى الكعبة، يعني مش بس بيسلب الناس، ده سلب الكعبة، شال الكساء اللي عليها، وقلع باب البيت، وأصعد رجلا من أصحابه ليقلع الميزاب، فتردى الرجل على رأسه ومات. ولك وقتل أمير مكة، وأخذ أموال الناس، وطرح القتلى في بئر زمزم، ودفن باقيهم في مصارعهم وفي المسجد الحرام من غير أن يصلي عليهم، وانصرف إلى بلده وحمل معه الحجر الأسود، فبقي عندهم أكثر من 20 سنة إلى أن ردوه. على فكرة الجماعة القرامطة كانت لهم علاقة بالجماعة الفاطميين، وكان الفاطميين في ذلك الوقت مسيطرين على مصر، وهم اللي أصدروا أمر للقرمطي أنه يرد أنه يرد الحجر الأسود إلى مكة. يروي ابن الجوزي عن واحد ممن نجا في هذا المذبح، واحد نجا فبيقول: فكنت أطوف بالبيت فإذا بقرمطي سكران، واحد من قرنه، وقد دخل المسجد بفرسه، فصفر له صفر للفرس حتى بال، يعني تبول، يعني الفرس تبول في الطواف. وجرد، طبعا الناس طلعت تجري وراه، وجرد سيفه ليضرب به من لحق. طبعا في الوقت كانوا هم محتلين البيت الحرام، ناس طلعت فراح مطلع سيفه، فالناس متخافت. بقول المتحدث بيقول: وكنت قريبا منه فعدوت، يعني جريت، فلحق رجلا كان الى جانبه فضربه فقتله. هو كان بيجري فلحق واحد جنب الجرع ده قتله. ثم وقف وصاح: يا حمير، أليس قلتم في هذا البيت من دخله كان آمنا؟ فكيف يكون آمنا وقد قتلته الساعة بحضرتكم؟ انتوا تقولوا ان داخل البيت كان آمن، طب الراجل ده انا قتلته اهوت مش حصل لي حاجة. فخشيت من الرد عليه ان يقتلني، ثم طلبت الشهادة، فجئت حتى لصقت به وقبضت على لجامه وجعلت ظهري مع ركبتيه لئلا يتمكن من ضربي بالسيف، ثم قلت: اسمع. قال: قلت إن الله عز وجل لم يرد أن من دخله كان آمنا، وإنما أراد من دخله فأمنوه، يعني ده تشريع. يعني ربنا مش هيبعت، يعني الكلام بتاعه طبعا صح، ربنا مش هيبعت جنود ملائكة تقيم الأمن، لا، ده انتوا اللي المفروض المسلمين أو المؤمنين هم الذين يؤمنون طريق الحج ويؤمنون من يدخل إلى الحج. والمتحدث بيقول: وتوقعت أن يقتلني فلوى
رأس فراسه وخرج من المسجد وما كلمني. ده طبعا دي حاجة فظيعة جدا، لكن احنا يعني هنقول لكم ان يعني ما كان القرامطة يفعلونه فعله الوهابيون السعوديون. الجماعة السعوديين في الدولة السعودية الأولى سنة 1805 أظن، يعني دخلوا المسجد الحرام وضموا الحجاز، وكان ممكن أن يستبيحوا مكة لولا أن هم في طريقهم إلى مكة دخلوا مدينة الطائف واستباحوها قتلا وسلبا. فبتوع مكة خافوا، قالوا راح مسلمين لهم. فإذا مذبحة الطائف التي يعني سببت أن أهل مكة سلموا. عبد العزيز آل سعود مؤسس الدولة السعودية الراهنة برضه نفس الحكاية. لما الإخوان بزعامة فيصل الدرويش دخلوا الطائف برضه وعملوا فيها مذبحة تانية، فجماعة بتوع مكة برضه سلموا، قالوا احنا تعالوا خشوا مش عايزين قتل. يعني مكة سلمت مرتين في الدولة السعودية الأولى والدولة السعودية الراهنة بسبب الخوف من الوهابيين. لكن في حادثة بقى توريك أنه لا فارق بين القرامطة وبين الوهابيين في موضوع الهجوم على القوافل، قوافل الحج. سنة 1923 ميلادية 1341 كانت في قافلة من اليمن، قافلة حجاج من اليمن جاءت لتحج في ظل موافقة عبد العزيز آل سعود مؤسس الدولة السعودية ديت، فقام الوهابيون باستباحتها قتلا وسلبا ونهبا عند بلد اسمها تنومة في منطقة عسير. كان الحاج اليمن يزاء 3000 عزل من السلاح كلهم مهلون بالإحرام من الحج. قابلتهم سرية يعني جيش فرقة سعودية يقودها الأمير خالد بن محمد ابن أخ الملك عبد العزيز. أعطوا الحجاج الأمان، وعند وادي تنومة فتح عليهم السعوديون النار فأبادوهم، فلم ينجوا سوى 2 هم الذين أخبروا بما حدث من إبادة للحجاج اليمنيين. ذكر القاضي يحيى بن محمد الإرياني ولد الرئيس الأسبق القاضي عبد الرحمن اليمني في اليمن أن الجنود السعوديين كانوا يتنادون في بينهم اقتلوا المشركين، وكان شعارهم هبت هبوب الجنة وين انت يا باغية. الجماعة السعوديين هم كانوا بيقتلوا الناس سواء في داخل الجزيرة العربية أو في خارجها، كان لهم شعار يقول لك هبت هبوب الجنة، يعني ريح الجنة جت، وين انت يا باغية، يعني ايه عشان خاطر تخش الجنة. اهلا وسهلا بكم احبتي ونرجوكم حسب القرآن وفي قناة اهل القرآن في موقع اهل القرآن، تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.